توفي ماجد الفطيم اليوم الجمعة 17 ديسمبر 2021 عن عمر ناهز 90 سنة، الله يرحمه. عائلة الفطيم لا تحب الصحافة، ولربما اكتسبت هذه الصفة من عميدها الحالي ماجد بن محمد الفطيم، فهو شديد الكتمان ولا يصرح حتى لمقربيه بما يدور في ذهنه، وتقدر ثروته بحوالي 20 مليار دولار، مما يضعه في قائمة العشرة الأكثر غنى في العالم. ومن البديهي أن يكون وراء جمع هذه الثروة عمل متواصل وذكاء وتنظيم ورؤية حادة وسرعة في اغتنام الفرص، وتلك هي بعض من صفات ماجد الفطيم. وإليكم صور مزرعته الفاخرة، وبعد ذلك نتطرق لحياته وكفاحه وتعبه حتى وصل إلى النتائج المبهرة الحالية. دي صور مزرعته، مزرعة جميلة طبعا، مليانة بالورود والرياحين والخضرة في كل مكان، حمامات سباحة، كأنها جزء من الريف الأوروبي. الله يرحمه، توفي اليوم عن 90 سنة. هو صاحب طبعا سلسلة كارفور منتشرة في بلاد كتير طبعا. وهنشوف بقى بدايته ورحلته وكفاحه. أعتقد هتعجبكم مسيرته جدا، الله يرحمه. هنا احنا ما زلنا في مزرعته الجميلة، طبعا هو مالك كارفور. يقال بأن ماجد الفطيم بدأ حياته العملية موظفا في بنك عمان الذي أصبح فيما بعد بنك المشرق، ولم يكن يرغب بالعمل مع أبيه محمد وعمه حمد في تجارتهما التي كانت معروفة في النصف الأول من هذا القرن وتتركز على الأخشاب والأقمشة واللؤلؤ، غير أنه استطاع أن يقنعهما في بداية الخمسينيات باستيراد 50 سيارة من نوع تويوتا تم بيعها بأسرع مما توقع، وحققت لهما أرباحا جيدة، مما دفع حمد ومحمد الفطيم إلى دعم ماجد وإنشاء شركة جديدة بينه وبين ابن عمه عبد الله، سميت حينها باسم الوالدين شركة حمد ومحمد الفطيم. وسافر ماجد إلى طوكيو في عام 55 ليعود ومعه توكيل سيارات تويوتا، والذي بدأ به عمله الخاص وحقق فيه نجاحا كبيرا لفت إليه الأنظار. وسرعان ما عرف عن هذا الشاب جده وذكاء وقدرته في التحمل، وأنه كان ضمن أعضاء أول وفد اختاره المغفور له الشيخ راشد بن سعيد المكتوم لتمثيل دبي في المجلس الوطني الاتحادي. هذا الوفد الذي كان برئاسة الشيخ مكتوم بن راشد المكتوم اعتمد ماجد الفطيم في بدايات عمله على عدد قليل من الموظفين. كان أول موظفيه رجل يثق بأمانته يدعى نظام شاه، ثم أضيف له محاسب سوري شاب اسمه بدر أبو شعر. ومع بداية السبعينيات قام ماجد الفطيم بعمل أول تنظيم للشركة التي توسعت، فأحضر من مصر مصطفى عفيفي والذي كان يعمل في مصر للطيران لمنصب المدير التجاري، وعبد المنعم عبد العظيم لمنصب المدير الإداري والقانوني. ثم تم إضافة توكيل هوندا الذي بدأ بالموتوسيكلات والمولدات ليتسع في عام 72 إلى السيارات، فكانت السيارة سيفيك أول إنتاجه. إضافة إلى ذلك كان هناك وكالات أخرى أقل أهمية مثل محركات يانمار البحرية وجرارات روبروي وشاحنات هينو، إضافة إلى قسم ضخم لقطع الغيار لخدمة كل هذه المنتجات كان يحتوي في تلك السنين على 65 ألف صنف من قطع الغيار. وفي عام 76 حصل ماجد على توكيل سيارات جديد هو دوج الأمريكي، وكانت دوج قد اتحدت مع كرايزر وبدأت إنتاجهما يتوحد. وبما أن وكالة كرايزر كانت لدى الغرير ولم تكن تدار بالشكل المطلوب لتأخذ نصيبها من السوق، دخل ماجد في مفاوضات مع الغرير واشترى توكيل كرايزر بما لدى الغرير من شاحنات وقطع غيار، وجمع التوكيلين في شركة جديدة أطلق عليها المشروعات التجارية، ثم ضم إليها فيما بعد توكيل هوندا. بعد ذلك بعدة سنوات حصل على توكيل فولفو وأنشأ له شركة منفصلة. ومع توسع الأعمال أجرى ماجد الفطيم في نهاية عقد السبعينيات تطورا جديدا في إدارته، وجلب عددا من مديري الشركات الإنجليز الذين كانوا أكثر خبرة وديناميكية في إدارة الأعمال الكبيرة، وتم تقسيم الإدارات لمراكز ربحية منفصلة. ولم يكتفي ماجد الفطيم بالسيارات والمعدات بل اتجه للإلكترونيات
والأدوات المنزلية وسرعان ما استحوذ على أهم الوكالات في ذلك المجال، ناشونال وتوشيبا وتايمكس في الساعات وغيرها. واكتشف ماجد أن الأعمال المختلفة يمكن أن تخدم بعضها البعض، ولذلك أنشأ دائرة للرقابة الداخلية لها نفس سلطات الرقابة التي يتمتع بها هو، وهي ليست رقابة مالية فقط بل مالية إدارية. وكانت هذه الدائرة تتبع له شخصيا دون تدخل من أحد، ونظر الجميع إلى موظفيه على أنهم جميعا ماجد الفطيم. هكذا اكتمل لماجد وبشكل طبيعي وتدريجي أسلوب عمل وسياسة. سيطر وراقب وتحكم، ثم فكر ببناء برجه الأول. كان ذلك في مطلع السبعينيات، وكانت مكاتبه الصغيرة في ميدان جمال عبد الناصر قد ضاقت بموظفيها. فكر ببناء برج قريب من ذلك المكان، إلا أنه لم يعد به إلى شركة مقاولات، بل أحضر مهندس مصري مشهور يدعى عصام ويحمل شهادة دكتوراه في الهندسة، وجلب عصام بدوره من مصر المهندسين المساعدين ورؤساء الورش المختلفة وأقاموا البرج. وأصبحت هذه النواة فيما بعد شركة الفطيم للمقاولات. وعندما انتهى بناء البرج قرر ماجد الاستفادة من المبالغ الطائلة التي يدفعها كبدلات سكن لموظفيه، فأنشأ الفطيم للعقارات، ضم البرج لعملها وعهد إليها بترتيب إسكان الموظفين، ثم اتفق مع شركة تارماك البريطانية المعروفة وأنشأ معها شركة الفطيم تارماك، ثم أضاف أعمال السقالات فأنشأ الفطيم سكافولدينج. وعندما أراد أن يدخل الكمبيوتر إلى أعماله أنشأ شركة الفطيم للكمبيوتر. لربما كان النشاط الوحيد الذي لا يبدو أن للفطيم ذراعا قوية فيه هو قطاع البنوك، ولكن الحقيقة غير ذلك، فقد دخل مجاهد الفطيم في قطاع البنوك بطريقة محسوبة، ولم يكن يرغب في الدخول منافسا لعائلة الغدير التي تربطه بها علاقات قوية وحميمة، وكذلك أن إدارته المالية كانت تعمل بمثابة بنك خاص له بما تديره من أعمال مالية. بالرغم من هذا التوسع الناجح في الإمارات، كانت بدايات التوسع خارج الإمارات متعثرة بعض الشيء، إذ لم يكن ماجد قد طور آلية جديدة للتحكم في الفروع البعيدة، إضافة إلى أن نفوذ المنافسين في مناطقهم كان شديدا بما لا يستطيع مقاومته، كما حصل في عمان حين خسر توكيل تويوتا لصالح مجموعة البهوان، مما أدى إلى توجيه اهتمام أكبر لتوكيل هوندا في كل من عمان وقطر. مع بداية الانفتاح الذي حصل في مصر أثناء حكم السادات، ومع وجود عدد من الموظفين المصريين العاملين لدى الفطيم، وخاصة المهندس فتحي جوجو الذي كان رئيسا لشركة إنتاج سيارات رمسيس الحكومية، رأى ماجد أن الوقت قد حان لدخول السوق المصري، وقد كانت خطوة سابقة لأوانها، ذلك أن تغيير القوانين لم يغير شيئا من الأمور التي سادت في مصر لأكثر من 30 سنة، وخاصة من ناحية أداء القطاع العام الذي اضطر أن يتشارك معه حتى يستطيع أن يدخل بتوكيلي تويوتا وهوندا للسوق. ومع أن المبيعات كانت نشطة في أولها، خاصة في مجال الشاحنات الصغيرة التي طورت شركة جنرال موتورز سوقها هناك بشاحنتها اليابانية لوف، إلا أن الأداء لم يكن مرضيا بالشكل المطلوب في ظل التعقيدات الروتينية والفساد الإداري. بعد ذلك التفت ماجد الفطيم لقطاع بيع التجزئة، وحتى يستطيع أن يحصل على صفقة جيدة اشترى بعض الأسهم في شركة كارفور الفرنسية، ثم حصل على أفضل عقد وقعته كارفور مع أي شركة خارج فرنسا، وأسس بناء عليه سلسلة كارفور في الخليج التي يملك هو 75% من أسهمها، بينما تملك كارفور الفرنسية بقية الأسهم. ثم قدحت فكرة بيع التجزئة، فكانت فكرة إنشاء مجموعة السيتي سنترز، والتي تحتوي على منتجع ثلجي يتم 5 منحدرات للتزلج ويتسع لحوالي 1500 زائر، ومساحات شاسعة للتأجير، إضافة إلى متجر ضخم الكارفور. مع بداية التسعينيات وعند الإعلان عن مشروع فيستيفال سيتي حصل خلاف بين ماجد وابن عمه عبد الله، وقسمت الأعمال بالمفاوضات والتراضي وبرعاية الشيخ محمد بن راشد شخصيا، وكانت المجموعة قد أصبحت إمبراطورية تضم 40 شركة، من بينها الفطيم للسيارات وعمان الإلكترونيات، والفطيم للساعات والمجوهرات، إيكيا وبرج إنز للكمبيوتر، العربية الشرقية للتأمين، عمان للتسويق والخدمات، الفطيم العقارية سيتي سنتر، كارفور هايبر ماركت، فندق ويرسبنس سيتي سنتر، وشركة ماف للخدمات الأمنية. ليس هذا كل شيء، ومن الصعب بل المستحيل متابعة نشاط ماجد الفطيم في موضوع أو حتى في كتاب، ولكننا عرضنا لأهم المحطات بشكل سريع منذ بداية عمله وحتى خلافه
مع ابن عمه عبد الله، والبقية قصة أخرى. لو أعجبكم الفيديو يا ريت تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد، وشاركونا بالتعليقات. وشكرا لكل المحبين والمتابعين والمشاهدين قناتكم قناة أخبار النجوم. شكرا لكم.